Bonsoir, comment allez-vous? Tout va bien؟ أهلا وسهلا بيكم مرة أخرى في تاني فيديو خاص les gens qui veulent passer l'examen de DELF niveau B2 tout public, les gens qui sont plus de 18 ans, pas moins de 18 ans, parce que les examens moins de 18 ans, ليهم examen qui s'appelle B2 junior, soit ou scolaire. Donc ده خاص للناس فوق 18 سنة، فعشان كده اسمه B2 تو بيبليك او تي بي كاختصار كلمة تو بيبليك. دونك اللي ما شافش أول فيديو من سلسلة فيديو برودكسيون كريت في الإكزامان دو دولف، رجعوا للقناة هتلاقوا هسيب لكم رابط اللتر الأولى اللي احنا تناولناها. Maintenant, هناخد deuxième lettre وبرضه احنا في سلسلة les lettres formelles. D'accord? Donc, عنوانها autoroute. Autoroute. Donc, هنقرأ sujet et après هنحلله ونشوف comment on peut écrire aussi une lettre formelle. Vous habitez un pays francophone et le maire de votre ville a annoncé la création prochaine d'une autoroute passant par votre commune. Donc, vous écrivez au maire au nom d'une association locale pour protester contre cette future autoroute. Vous montrez que vous connaissez les avantages de ce projet, mais vous êtes contre et expliquez pour quelles raisons. Donc, برضو هنكتب environ 250 mots. Donc, الموضوع عندي كالتالي. إن إحنا عايشين في بلد فرانكفون، والمير رئيس البلدية من المدينة أنونس أعلن إنهم هيعملوا أوتوروت بتمر من الناحية بتاعتك. vous écrivez مطلوب مننا إن إحنا نكتب لرئيس البلدية باسم جمعية اللوكال عشان نبدي اعتراضنا عن الأوتوروت الجديدة. طبعا تاني حاجة مطلوبة مني vous montrer إن إحنا نوضح طبعا les avantages مميزات المشروع، ولكن أنت ضد أو أنت كحد بيتكلم باسم الجمعية الأسوسياسيون نوضح إيه هي الأسباب لرفض هذا المشروع. دونك برضو هنقول نفس ما قلناه في الفيديو السابق إزاي أطلع الكونسين. أول شيء دي رسالة للماغ، ممكن أعمل نفس نفس الخطوات اللي عملتها في الرسالة اللي فاتت، ممكن أعمل الخطوة اللي احنا عاملينها هنا. à l'intention de وأكتب اسم مسيو لو ماغ دو وأكتب المدينة اللي أنا فيها. objet le projet d'autoroute. le projet d'autoroute. d'accord. et après أبتدي تاني وأقول مسيو لو ماغ سيدي رئيس البلدية. La présente a pour but de vous informer que l'association des belles villes refuse le projet d'autoroute qui doit passer au bord de notre ville. هنا أنا عرفته، أنا بكتب رسالة لي بعرفه en général إني أنا باسم الجمعية، جمعية المنطقة اللي أنا فيها، نبدي اعتراضنا على المشروع اللي هيمر من المدينة بتاعتنا. وبرضه تاني نلتزم بالمقطع التاني وأنا ببتدي أعمل أرجومونتي تو دابور بداية، وابتدي طبعا المطلوب أنا مني هنا إني أبدأ اعتراضي وخلاص قلناه في بريمير باراجراف. تاني حاجة مونتري، طبعا نوضح إنه طبعا عارفين إن في ديزافونتاج لهذا المشروع، ويبقى هنقوله في الباراجراف التاني دكار إنه طبعا مشروع مهم جدا. Donc, tout d'abord, nous sommes indignés par le fait que cette décision a été prise sans consultation des habitants. Et nous vous rappelons que le rôle du maire est de faire exécuter les volontés des citoyens municipaux, pas de prendre des décisions unilatérales. Donc, بعدين هاجي أكمل اللتر. ensuite هبتدي أطرح اللي قلنا عليه لي زافونتاج بتاعت الاوتوروت، هذكر لي زافونتاج. يبقي تاني حاجة عايزينها مني انه تاني ابدي اعتراضي وابدي الاسباب الاعتراض عن المشروع اللي هيقيموه في
qui passe au bord de ma ville. Donc هنيجي للباراجراف، هبتدي أقول هنا خلاص قلنا les avantages et c'est bien sûr la présence d'une sortie d'autoroute à Belleville amènera de nouveaux commerces et donc des emplois. احنا عارفين إنه خروج هذا المشروع للمدينة هيجلب لنا amener verbe amener nouveau commerce et donc des emplois. فبالتالي هيبقى معانا سوق عمل، فاحنا عارفين ان فيها des avantages et aussi de nouveaux habitants، كمان ساكنة جديدة. مي هبتدي هنا ادخل في اعتراضي عن الموضوع، مي qui dit qu'elle mènera pas aussi. فهنا قلنا ومين قال كمان انه مش ممكن كمان يجيب لنا، فببتدي هنا انقل على اعتراضي ازاي بدات قلت لي زافونتاج وميم طون دخلت في الموضوع اني بدات اقول سبب اعتراضي عن المشروع. دكور، فببتدي ابدي اقتراحات وبعدين باجي هنا اقول au nom de l'association des belles villes par exemple، ده اسم الجمعية ممكن يكون أي اسم. Je vous informe que nous prendrons toutes les mesures possibles pour éviter la construction de cette autoroute si près de notre ville. هنا رجعنا تاني أكدنا وقلنا باسم جمعية كذا أنا بعلن لسيادتك أو بوضح لك إن إحنا سنأخذ كل التدابير الممكنة لتجنب بناء أو تشييد هذه الأوتوروت اللي هو الطريق السيار أو الطريق السريع اللي هيكون قريب من المدينة بتاعتنا. فبالتالي مشينا مع موضوع، وهقول تاني للناس اللي ما شافتش الفيديو الأول، مجرد التزامنا بشكل اللتر هكون ضمنت 2 بوان. مجرد تاني ما إني بدأت بداية فهمت الكونسين وأقول أنا بتكلم باسم مين أو إيه هو الموضوع، كده أنا ضمنت كمان 5 بوان. تاني شيء إنه وأنا بتكلم مع الماغ في احترام في الحوار، في احترام. لو شفتوا في البداية وكمان إزاي ببتدي الباراجراف تو دابور بداية، ensuite bien sûr، يعني لازم كل باراجراف يبتدي بطريقة نيفو بي2. وطبعا زي ما انا قلت ووعدتكم وان شاء الله هنزل المقاطع اللي بنبتدي بيها للباراجراف عشان نقنع اللي قدامنا. طبعا ما ننساش طبعا أهمية نهاية الرسالة. نهاية الرسالة Je vous en prie d'agréer. Quand je vais écrire mon nom. Oh. Donc, Monsieur le maire, mes salutations du dîner. طبعا ممكن نكتب نفس الرد اللي خدناه في الرسالة الأولانية وقلنا نحفظه ونلتزم بيه، أو ممكن نكتب السطر ده بكل اختصار عشان هنا ممكن احنا مش مستنيين الرد، احنا هنا بنقول له تقبلوا فائق احتراماتنا. دي فراز بنقولها توجور في لي لاتر فورمال. ويابخي هنكتب اسمنا تحت تاني، هقول أمينة فتاش pour l'association des belles villes، جمعية de Belleville. Donc دي رسالة للماغ. دكار، وحابة انزل لكم ان شاء الله رابط صفحتي على الفيسبوك، ممكن ساعتها تقدروا تاخدوا المواضيع. اللي عايز حابب ياخد المواضيع هنزلها في صفحة الفيسبوك. دكار، جوستومون يعني انا هسيبها لكم. تاني نصيحة أنصحها لكم للناس اللي هتدخل بريباراسيون دولف بي2 تو بيبليك، يا ريت نذاكر كويس تصريف الأفعال في الفيتور سامبل في الكونديشنال. مهمة جدا لأن طبعا لاتر فورمال بتمتاز إنها en جنرال إن إحنا بنخاطب الديريكتور أو بنخاطب المير ب كونديشنال بريزون، وكمان ممكن نستخدم فيتور سامبل. طبعا لازم يكون قوي أو قوية في الباسي كومبوزي. الأزمنة دي مهمة جدا.
طبعا نلتزم بصيغة فو زي ما قلت. مجرد التزامي بصيغة الفورمال بكون حصلت على 2 بوان إضافية في الإكزامان. دونك دي أهم النصائح اللي ممكن لازم نتجنب إن احنا نخطئ فيها في كتابة لتر فورمال. دونك زي ما أنا قلت وعدتكم إنه بريباراسيون للبرودكسيون كريت في الدولف بي 2 نقدر إن احنا نسيطر عليها. معروف المواضيع، يعني أول موضوع خدناه هو لتر بتاع حد من البارون يبدي اعتراضه على قرار أقرت به ليكول أو كولاج أو ليسي لابنهم، فبيكتبوا لتر للاعتراض. ده أول نوع. تاني نوع، تاني اكزامبل هو اللي احنا شفناه، اني انا كساكن في مدينه او فيلاج حسب الموضوع المطروح، فبرضه المير او لا ماري بيحط قرار ما بيكونش في صالحنا، فبرضه ابدي اعتراضي عن الموضوع وبكتب رساله فورمال للمير او لا ماري. لا ماري اللي هي البلديه، بس هنا قال لي ان احنا نكتب لرئيس البلديه اللي هو اسمه لو مير. دونك فوالا ده تاني لتر. فضلت لنا لتر واحده فقط وتكونوا خدتوا لي موديل بتاع اللتر اللي احنا بيجوا كفورمال. عشان كده انا بقول لكم معاكم 3 مواضيع فقط. رساله لمدير ديريكتور او ديريكتريس بتاع ايكول سوا كولاج ليسي يونيفرسيتي. تاني لتر اللي احنا قدامنا ماتنو ان احنا بنكتب للمير. تالت رسالة وهجيبها لكم في الفيديو القادم، ان احنا بنكلم الديريكتور بتاع الشغل بتاعنا. فبرضه بيكون قرار او شيء انا ببدي اعتراضي فيه. هي دي 3 انواع فقط اللي بتيجي في البرودكسيون اكريت دولف بي 2 تو بيبليك. دونك اتمنى يكون فيديو فاتكم واستفدتوا، وانتظروني إن شاء الله في الفيديو الثالث لسلسلة لاتر فورمال في دولف بي 2 تو بيبليك، ونخلصهم وبعدين ندخل ناخد مواضيع اللي بتيجي في المقال ايه هي برضو معروفة، هتناولها معاكم بحول الله. دونك ما ننساش طبعا لايك، جيم، ابوني و بارتاجي لا فيديو سيل فو بلاي عشان كل يستفاد في بالنسبة préparation دولف بي 2. دونك بون نوي à tous واشوفكم في الفيديو القادم، اخر فيديو من سلسلة فيديوهات لاتر فورمال. au revoir.